الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Toujours في la série تاع la révision تاع الباك. اليوم on va essayer de faire la technique تاع le compte rendu objectif. Le compte rendu هذا خاص بجميع الشعب apart الأقسام تاع اللغات les classes de langue معنيين بلو compte rendu critique. دونك هذا اللي راح نخدموه دركا. دونك راه مشترك ما بين جميع الشعب. دونك لو كونت روندو اوبجيكتيف لا بلوبار تاع لي زيليف يروحوا ليه. علاه؟ باسكو راه ساهل، وخاصة التلاميذ اللي عندهم المستوى ضعيف ما يقدروش يديروا فقرة في الباك ولا في الامتحانات. دونك او ليو دو فير سادير او ليو الفقره ما راحينش يديروها، دونك يروحوا يديروا الكونت روندو على الاقل يديو نقط به. اليوم راح نشوفوا طريقه سهله وبسيطه، ما راحيش ندخلوا في التعقيدات تاعو، راح نمد لكم المفيد والمختصر. دونك on va commencer directement. Bon, la première des choses اللي نشوفوها سي كوا؟ يخي نشوفوا مع النص هذا اللي تمد لنا. دونك نشوفوا هذا سي كوا اكزاكتومون؟ سي ان تكست historique. Donc regardez le 1er novembre 54 عندكم العام تاع 1962. دونك هذا راه نص تاريخي. النص هذا درنا التحليل تاعو في الحصه رقم 13. دونك كون حابين نشوفوه بالديتاي روحوا لا فيديو تاع الحصه رقم 13. اليوم ما راحينش نعاودوا نديروا التحليل تاعو. واش رايحين نديروا منه؟ اون فا ايسيي راح نخدموا به الكونت روندو اوبجيكتيف. دونك ما حبيتش نبدل التكست عليه. على الاقل هذا النص راهو مخدوم. كون حابين نزيدوا تشوفوا الديتاي تاعو تقدروا تشوفوا هذيك لا فيديو. اليزي ديريكتومون. regardez bien. قبل ما ديروا لو كونت روندو هذا اوبجيكتيف ديجا راكم خادمين الاسئله تاع النص هذاك مره خلاف في الباك، راكم خادمين وفي لا كومبريونسيون دو ليكري هذوك الاسئله اللي يتمدوا مع الاول. دونك حوستوا على الجواب في النص، صديق رحتوا للنص هذاك وشفتوه، صديق حوستوا فيه. دونك قبل ما ديروا الكونت روندو هذاك ديجا عندكم معلومات عليه. دونك فوالا. دونك كي تروحوا ديروا الكونت روندو اول حاجه ديروها سي كوا؟ رايحين تستخرجوا لو بلان. رايحين تستخرجوا لو بلان. c'est-à-dire لو بلان سي كوا؟ لو بلان سي كوا؟ هي استخراج الافكار الاساسيه من النص. تحسبوا قداش لا بروميير دي شوز، تحسبوا قداش باراغراف. وي باغ اكزومبل هنا عندي 1 2 3 4 5 عندي 5 فقرات. تكتبوا هكا، ديروا هك: premier paragraphe, deuxième paragraphe, troisième, quatrième, cinquième. Donc le plan c'est quoi؟ واش معناتها كلمة plan؟ هي راح تستخرجوا الأفكار الأساسية من النص. كيفاش راح تستخرجوها؟ تقراو كل باراغراف وتحاولوا تخرجوا منه فكرة ولا زوج أساسيات. بيان. دونك اليزي اون فا كومونسي. دونك هذا النص ديجا خادمينه، دونك راح نجوزوا عليه رابيدمون. راح نستخرجوا من كل باراغراف فكره. اليزي. الوب دو 1 نوفمبر 54 في اول نوفمبر 1954 70 اتونتا. احنا قلنا اتونتا هجومات. وي 70 هجوم وقع على 30 منطقه من التراب الجزائري. دونك 70 هجوم صرا وقتها. هاي عندي لا دات. وي المكان سي كوا؟ سي لو تيريتوار الجيريان. دونك عندي مكان وعندي تاريخ. وشي اللي صرا فيه؟ وشي الحدث اللي صرا فيه؟ 70 هجوم. وي ريغاردي هادو 70 هجومات فيزون. واش معناتها فيزون؟ كي اللي قال لي اجماعه هاو لوبجيكتيف تاعهم، هاو الهدف تاع الهجومات هادو اللي صراو في التاريخ هذا وفي المكان هذا. وش هي لو بوت تاعهم؟ سابوتاج، سابوتي، تخريب لي انستالاسيون، المنشآت النيفرالجيك الحيويه. وي حابين يخربوا المنشآت الحيويه. كي نقولوا منشآت حيويه سي كوا؟ يعني لا راديو تاع العدو، كما نقولوا لي سونترو تيليفونيك، ديبو تاع البترول، صدير ديبو وين يخبيو البترول. دونك هذا هو الهدف تاع 70 هجومات. اونكور دونك هذه الاولى اسابوتي لي انستالاسيون نيفرالجيك. وحلينا هنايا لي بارونتيز شرحناهم.
هادو les installations névralgiques c'est quoi? C'est la radio, centraux téléphoniques, dépôts de pétrole, زيدو هدف خلاف وشية toucher يقيسوا les casernes, les casernettes, oui, et les gendarmeries, gendarmerie. دونك حابين يقيسوا الكازرنات والجدارميه. في رايكم علاه اثناء الثوره علاه يروحوا ياتاكيو لي كازرن والجنود كما نقولوا حنا الميليتير فرونسي افان دو ريغاردي سي لو بوت. البوت ريكوبيري استرجاع لي زارم السلاح وي وخاصه وين سي اون كابيلي في القبايل اي دون لي زوريس. تري بيان. هاني ديجا عندي فكره. مثلا هذه الفكره كيفاش رايحين نستخرجوها كيفاش رايحين نقولوا هنايا. regardez qu'est-ce qu'on va dire ici, qu'est-ce qu'on a donné ici في le paragraphe. donc هنا c'est quoi? c'est les objectifs. وي مدينا الاهداف تاع 70 هجوم اللي وقع وين على التراب الجزائري، حوالي 30 منطقة من التراب الجزائري، ووقته عندي لو 1 نوفمبر 54. دونك هضرت على الاهداف. كيفاش راح نقولوا؟ ما نعاودوش في الفكره نمدوا هذاك الديتاي، نمدوا المختصر، ما نزوش نعاودوا نقولوا الاهداف كانت باش يسابوطيو لي كازيرن ولا يقتلوا لي جندارم باش يستولاو على السلاح تاعهم، وحبوا ياتاكيو المنشآت الحساسه اكزومبل. ما نزوش نعاودوا الحكايه هذه كامل ديريكتومون. ريغاردي كاسكو ا دوني دون لا بروميير بارتي سي لي زوبجيكتيف. c'est les objectifs الأهداف. les objectifs ولا نقولوا les buts. les objectifs تاع من؟ تاع les attentats تاع الاعتداءات هذوك. des attentats. les objectifs des attentats. oui les attentats هادو الهجومات تاع من؟ les attentats. oui les objectifs des attentats algériens نحددوا. oui وقته les objectifs des attentats algériens le 1er novembre 54. Voilà. La première idée. Donc allez-y, on va voir maintenant le deuxième paragraphe. Bon, هنا يهضرنا على 1er نوفمبر. في la première partie يهضرنا على 1er نوفمبر، ها واش صرا ainsi de suite le but تاع الهجومات هذوك. oui donc allez-y directement le deuxième paragraphe. les accords d'Évian. regardez les accords اتفاقيات إيفيان جاو pour mettre fin باه ينهيو الحرب هذه اللي صرات. هنايا قلنا في لا بروميير بارتي اون انسوريكسيون، تمرد اللي رايح يتغير ولا يتحول غابيدمون، الحرب اللي رايحه تدوم 1900 حتى 1962. دونك من ورا هادي واش راح يكون؟ جا هذا لي زاكور ديفيان وي جاو باش يوضعوا حد للحرب هذه. سينيي regardez سينيي regardez اي اس سينيي هكا في المفرد زدنا لها اس c'est-à-dire c'est le pluriel. هذا سينيي هذا le mot هنا il renvoie aux accords d'Évian signés en 1962 من طرف شكون؟ par deux délégations réunies à Évian et qui décrètent le cessez-le-feu. Bon, allez-y, regardez ce deuxième paragraphe. Qu'est-ce qu'on a donné? هضرنا وش هي لو تام هنا برينسيبال؟ سي لي زاكور ديفيان. واش هضرنا عليهم؟ صديق المعلومه هنايا اللي كاينه واش تخص صديق المعلومه اللي خاصه بهم على واه؟ قال لك جاو باه يوضعوا حد لهاته الحرب. في رايكم واش مدينا هنايا؟ مدينا تاني الهدف تاعهم، مدينا لا فيزي لوبجيكتيف، مدينا لو بوت تاعهم، ومدنا معلومه خلاف وقته العام اللي سنينا فيهم اللي تسنياو فيهم وي 1962 مدينا دونك العام تاعهم. واش مدينا تاني؟ باغ لي دو ديليغاسيون كيما نقولوا لي كوتي في زوج، الجزائري والفرنسي. غيوني ريغاردي هي نورمالمون تخلص هكا، زدنا الاو تاع الاو هذا يخيلا مارك دو فيمينا تاع لا ديليغاسيون. لا ديليغاسيون دونك عندي لو او وعندي لو اس وين ا ايفيان اي كي ديكريت اللي ترسم وي المرسوم اللي خرجت به هو لو سيسي الفو، وقف النار، وقف اطلاق النار.
فوالا. دونك هنايا هاي ليدي اللي عندي هنا في لو دوزيام باراغراف. بون هيا نلخصوها مع بعض. على واحد درنا لو تيم برينسيبال. لو تيم وين نلقاوه جينيرالمون؟ نلقاوه يخي او ديبي دو لا فراز. دونك هنا الموضوع هنا من لو 1 نوفمبر هنا هضرنا بصفه عامه برك، وي بصح حنا راح ننتقلوا على الموضوع الاساسي اللي في النص اللي راح يكون على لي زاكور ديفيان. اليزي. بون ايسي كاسكو جو في دير. هنا هضرنا على لي زاكور ديفيان. على واه هضرنا عليهم؟ قلنا هضرنا على لو بوت تاعهم، لوبجيكتيف. دونك كاسكو فا دير باش مازوش نعاودوا كلمه لي زوبجيكتيف، راح نقولوا لو بوت دي زاكور ديفيان. Oui, donc le but à les accords déviants هادو c'est quoi? C'est mettre fin à cette guerre. وضع حد لهذه الحرب ما بين فرنسا والجزائر. نقدروا نزيدوها هذه même si on l'ajoute c'est pas méchant. Oui, donc c'est quoi? C'est mettre fin à cette guerre. Mettre fin. Arrêter. Arrêter cette guerre. Voilà. J'espère بديتوا شوية un petit peu تفهموا. Allez-y. Le troisième paragraphe. Allez-y, on va essayer de le faire. Les Français se refusent à considérer le Sahara. Les Français. وهي الكوتي فرونسي رفض يعتبر الصحراء هذه. رجعدي المعلومات اللي مدونا عليها. قالنا الصحراء راهي غيش بالبترول تاعها. قاعدين نهضروا على الصحراء. نزيدوا راهي غنية بالغاز. encore باز قاعدة تاع التجارب النووية. قاعدين نهضروا على الصحراء. دونك لي فرونسي رفضوا يعتبروا الصحراء هذه المعلومات اللي عليها راهي غيش بالبترول بالغاز وقاعدة تاع التجارب النووية، رفضوا يعتبروها كوم تراب جزائري. دونك هنايا كون حبينا نخرج هذه الفكره نلقاها بلي الي امبورطونت. دونك راح نخرجها. كاسكو جو في دير؟ حنا قلنا هيا نخدموا هذه الفكره مع بعض. قلنا الفرنسيين رفضوا يعتبروا الصحراء اللي راهي غنيه بالبترول وبالغاز وكقاعده للتجارب النوويه كتراب جزائري. هيا نخدموها مع بعضنا. كيفاش نقولوا لو فيرب ريفوزي؟ لو نون تاعو سي كوا؟ Le non. Donc le non c'est quoi? C'est le refus. Refuser le refus. نقدروا نقولوا accepter يرضى. c'est-à-dire il n'accepte pas. Donc عندي l'acceptation. Oui, وعندي l'inacceptation. نقدر نقول le refus. نقدر نقول تاني l'inacceptation. ما حبوش يقبلوا. le refus تاع من الرفض تاع من le refus des Français. الرفض تاع الفرنسيين. وي باش يعتبروا. donc le refus des Français de considérer يعتبروا وي le Sahara. رفض الفرنسيين اعتبار الصحراء وي comme territoire algérien. فوالا. هاني خدمنا الجزء الاول. regardez. دونك رفضوها. il le considère. شكون il هادو يخي لي فرونسي؟ il le considère. اعتبروا. شكون لو؟ سي الصحراء. اعتبروا الصحراء ك une mer intérieure. يعني بحر داخلي يعني تشارك فيه الدول اللي قدامها. صديق تونس. صديق قال لهم قبل ما نهضروا على الصحراء لازم نشاركوا تونس المروك وليبيا في الموضوع هذا بما انها راهي بحر داخليه. ce que les Algériens oui prennent تاخدوها pour une atteinte. اعتبروها شافوها كمساس unité الوحدة الترابية ولا سوفرانتي سيادة البلد تاعهم. دونك هنايا ما قاعداش نشرح مينيسيوزمون في لي مو. دونك ديجا خدمناه. دونك هنايا نرجعوا هذه ليدي. دونك لو رفو رفض الفرنسيين اعتبار الصحراء كتراب جزائري. هاي نكملوا دركا هنايا الموقف تاع الجزائريين من القضية هذه. ce que les Algériens voient شافوها. voient ce que les Algériens الجزائريين شافوها.
Donc, voie pour violation, violation, atteinte. Donc, c'est quand vous voulez. Violation à leur unité et à leur souveraineté. هاي عندي الفكرة. دونك ننتقلوا للفكرة ou bien le paragraphe ما قبل الآخر. Allez-y. Donc, de nouvelles rencontres secrètes, rencontres مقابلات جديدة سرية ont eu lieu en 1961. Pour, regardez, pour, c'est le but. وش هي لو بوت تاع اللقاءات هادو الجديده السريه؟ وش هي لو بوت تاعهم؟ بور فير لو بوين، بور فير لو بوين صدير باش يوضحوا لي ديفيرجونس الاختلافات. ريغاردي من بعد عندي زوج نقط، عندي هنايا زوج نقط. كيسكيل فا فير؟ il va expliquer. واش رايح يكسبليكي؟ رايح يشرح هادو النقط وي تاع الاختلافات اللي ما بين لي كوتي في زوج الفرنسي والجيريان. دونك الاختلافات هادو ناسيوناليتي دي مينوريتي، الجنسيه تاع الاقليه، الريجيم ترانزيتوار، انسي دو سويت. هادي كون نحبوا نخرجوها كفكره اساسيه، هاي نخدموها مع بعض. دونك شوفوا معها هنايا على واه قاعدين نهضروا هنايا. وش هي لو تام؟ لو تام وين نلقاوه الموضوع؟ خي نلقاوه هنايا في البدايه تاع الباراغراف. دونك شي لو تام دو نوفيل رونكونتر سكريت، وي لقاءات سريه جديده. وي واش مدينا من بعد؟ مدينا العام تاعهم وقته صراو. وي ومن بعد واش مدينا لو بوت تاعهم. دونك هاي نخدموها هذه مع بعض. دونك كاتريام باراغراف. اليزي كاتريام باراغراف. واش راح نقولوا؟ لقاءات اخرى سريه. وي c'est-à-dire ont eu lieu. Donc regardez, d'autres rencontres ont eu lieu. ومن بعد واش عندي؟ l'objectif. Donc ayant pour objectif ou là pour but, c'est quoi? Éclaircir. Ayant pour but d'éclaircir, نقدروا نقولوا ثاني clarifier, éclairer. Oui, يوضحوا. Éclairer d'autres points essentiels. نقط أخرى مهمة. Allez-y, le dernier paragraphe maintenant. Bon, du côté des Français, le côté تاع الفرنسيين، les pourparlers المتحدثين، شكون اللي قاد الحديث هذا؟ لوي جوكس، اير بورون وجي دو بروغلي. ومن بعد الكوتي الجيريان، شكون المتحدث؟ بالقاسم كريم بن طوبال، دحلب ويزيد. دونك هنا واش مدينا؟ اليزي كتكون هادوني يسي واش مدينا؟ الفكره اللي مديناها على واه تتحدث على لو كوتي هذوك لو كوتي فرونسي والجيريان. شكون اللي يمثل هذيك فرنسا وشكون اللي يمثل الجزائر؟ دونك الممثلين. دونك سي لي بور بارلي. برك مدينا الاسماء تاعهم. هذه في رايكم اسكو راهي ضروريه؟ نو اني با امبورطونط، هذه ما نهضروش عليها. وي دونك راح نحوسوا على الفكره الاساسيه في كل باراغراف. لا فرانس، هنا لا فرانس ريكونيت، استعرفت بالحريه ولا بالاستقلال تاع الجزائري، بلانتيغريتي وحده التراب ولانتيغريتي تاع الشعب تاعها. دونك هنا هذه هي الفكره المهمه. بون وقتها اعترفت من وراء هذه لا دات عندي 8 افريل 1962. من وراء ما دارت استفساء فرنسي، دارت استفتاء في فرنسا. قالت لهم اسكو vous êtes pour اتفاقيه ايفيان وي ولا كونتر. دونك في النتيجه تاع الاستفتاء الفرنسي هذا il a prouvé il était d'accord pour les accords d'Évian. دونك من وراء الاستفتاء هذا فرنسا واش دارت؟ استعرفت بالاستقلال الجزائري. دونك واش راح نديروا؟ Donc, la dernière idée, qu'est-ce qu'on va dire? Les accords d'Évian ne sont approuvés quand, donc on a la date, quand 1962, après
avoir من بعد ما داروا après avoir fait un référendum français. Voilà. ومن بعد الاخر خلاص واش قالنا لو 1er juillet un référendum زادوا داروا استفتاء خلاف وي consacre l'indépendance, c'est-à-dire من ورا هادي دونك لو 1er juillet زادوا داروا استفتاء خلاف في استفتاء فرنسي بكل ils étaient pour l'indépendance de l'Algérie. دونك عندي هنا نقدر نخرج زوج افكار. juillet 1962 l'Algérie est libre. Voilà. دونك هام عندي دونك هام الافكار اللي خرجتهم. دونك واش درت انا هنايا جي انسيستي دونك قريت كل باراغراف وي وحاولت نخرج فكره اساسيه. كي نقولوا فكره اساسيه نحاول ما نعاودش الافكار هذوك اللي كاينين، ما نعاودش نحاول بون الفكره راهي كاينه، الفكره هذيك الفكره راهي كاينه صديق راهي مكتوبه، انا رايحه نتقيد بالفكره هذيك بصح نعاود نبدلها شويه، راح نبدل في الصياغه تاعها حسب ان ايفور حسب ستيل بيرسونيل. دونك هنا كل باراغراف نقراه نحاول نخرج المفيد لامبورطون، هذاك الديتاي لي زيكسبليكاسيون اكسيتيرا راح نخليهم اكوتي. دونك هام الافكار الاساسيه تاعي نلقى باللي في الباراغراف باغ اكزومبل نلقى فيه زوج افكار اساسيه وي نخرج زوج نلقى انا بالنسبه ليا باغ اكزومبل نقرا باراغراف نلقى فيه فكره اساسيه وحده نخرجها سي كوم جو فو. ريغاردي بيان في الكونت روندو ما كانش موديل هكا بريسي لازم نتقيدوا به كل ما ديروش سي فو نو. دونك هنا لامبورطون سي كوا كل واحد حسب النيفو تاعو حسب لي كومبيتونس تاعو وي il va essayer de jouer avec un petit peu avec les mots. لقيت مثلا جمله فعليه نحاول نرجعها جمله اسميه، نلقى اون فورم اكتيف وي بدا بالفعل رايحه نبدلها وي نحتفظ بها بصح كي نلعب اللعبه هذه سيتادير جو شونج ان بتي بو في لا ستركتور دي فراز وي. دونك هنايا بربي ان شاء الله لي نوت رايحين يزيدوا وي سو كي كونت il faut pas se contenter de la phrase نهزوها كيما راهي ونحطوها. دونك اليوم خدمنا لو بلان، شفنا مع بعضنا لي زيدي جينيرال كيفاش نستخرجوهم من النص. لا سيونس بروشان بربي ان شاء الله راح نديرو لو كونت روندو اوبجيكتيف. Donc, avec ceci, je vous dis salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Et pour ne pas oublier, si vous avez n'importe quoi, des remarques, خليوهم لي في التعاليق. كون فهمتوا هذا الدرس خليوا لي في تعليق. كون حابين نزيدو نديروا واحد خلاف تاني قولوا لي. Donc, la prochaine séance بربي ان شاء الله on va essayer de faire la deuxième partie. Voilà.